السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. راح نحضروا اليوم خبز تاع السانوج ولا خبز النجمه اللي مشهور بزاف في رمضان والناس كامل تحب تشريه. جبتهم لكم بطريقه ناجحه 100%. تبعوا معايا الوصفه وطريقه التحضير. نبداو بالفارينه. عندي 7 كيسان ممسوحين. هاد الكميه راح دير لكم واحد 5 خبزات تاع النجمه. اذا حبيتوا يجوكم غير 3 ديروا نصف الكيلو، يعني 3 كيسان ونص فارينة. نبداو نخدموا الخميره هي الاولى. في الاول ندير زوج كيسان ماء يكونوا دافين، زوج مغارف تاع خميره الخبز، زوج مغارف تاع سكر. نخلطوا مليح ونخلوها تتفاعل 10 دقائق. جيب هذيك الفارينه، ندير حفره في الوسط، ندير زوج مغارف تاع لحظه، زوج مغارف صغار تاع الملح ولا مغرف كبيره. نخلط النواشف هذوك ومن بعد نزيد نص كاس زيت. وكي ديروا نصف الكميه ديروا 4 كاس. زوج حبات بيض نخلطهم بالفرشيطه ونديرهم نديرهمش هكاك حبات. ومن بعد نجيب هذيك الخميره اللي تفاعلت نديرها ونجمع بها العجينه. العجينه هذه راح تجي تلصق في اليدين بزاف، يعني ما تخافوهاش كي تكون هكا. نحطها فوق البلون دو طرافاي، نلمدها ونديرها في البيتخا تتعجن. اللي ما عندهاش بيتخا تقدر تستعمل الباتور هذوك اللي يجوا طوال تاع اللي يعجنوا بهم، ولا تدلكها بيدها 10 دقائق. انا دلكتها 5 دقائق في البيتخا. كي تعجنت مليح حطيتها فوق بلون دو طرافاي، ومن بعد درت لها 100 غرام تاع زبده. قعدت ندخل في هذيك الزبده حتى تولي العجينه رطبه. العجينه راح تبقى تتلاصق، من بعد كي تخمر راح تولي نورمال. هكذا قعدت ندخل في هذيك الزبده كامل ونستعمل في الكوبات هذاك. هكا من بعد درت شويه فارينه، عاود درتها في تاع البيتخا باش نخليها تخمر. غطيتها ببابي فيلم وخليتها واحد 40 دقيقه هكذاك تكون خامره. بعدا كي خمرت ديكازيتها، ما تهبطوهاش بزاف هذاك الخمر باش ما تهبطناش كامل هكاك شغل ما درنا والو. شويه غير بيديكم برك، ومن بعد قسموها على زوج ونروح نبدا نشكل في الخبز. جبت العجينه الاولى، درت شويه فارينه، فتحتها غير شويه برك من بالحله من الفوق باش ندير برك المستطيل. سيو ما تحلوهاش بزاف. ومن بعد نجيب الكوبات ونقسمها كربع شرائط هكذا، نقسم ونجعدهم شويه. ومن بعد ندير مقروطات بالكوبات هذيك، ندير مقروطات ماشي لازم يكونوا نفس الشكل كامل. هادوك الطرف نخلوهم نسحقوهم باش نديروا هذيك البوله الوسطانيه هكذا. ندير كامل نفس الشكل. بعد هذوك الطرف نحكمهم نديرهم هكا، ندير هذيك اللي تجي في الوسط، نخدمهم ونخليهم شويه بك يعاودوا يخمروا هكا فوق البلون دو طرافاي. وبعد نجيب صنيوه ندير فيها ورق الطبخ، نجيب هذيك المدوره اللي خدمتها نحطها في الوسط. ومن بعد نبدا نجيب هذوك المقروطات ونبدا نلصق فيهم. لصقوهم شويه ما تخلوهمش بعاد باش كي يطيب ما يتنحاش. هكا انا درت زوج خبزات. الاولى درت فيها غير 6 برك مقروطات، والدوزيام درت فيها 8. ومن بعد درت الفارينه فوق بلون دو طرافاي وجبت العجينه الدوزيام راح نديرها دي باغات. نحكموا هذيك الكوبات نقسموهم على 3 ونسيو شكلهم خبزه طويله. شوفوا انا كيفاش راني ندير، راني نخدم فيها، نسقم فيها بالكوبات ونسقم بيدي تاني باش ما تجيش خشينه بزاف.
ومن بعد جبت الموس لازم يكون شوية يقطع لك هذيك العجينة، ما يكونش حافي. جبت الموس شلحتهم هكا من الفوق باش يعطينا الشكل تاع برا. بعد زدت سقمتهم تانيك باش ما يلصقوش ببعضاهم. انا هكذاك ولصقولي هكا. من بعد خليتهم يخمروا. كي خمروا جبت البيض، درت لهم البيض من الفوق. البيض عندي 2 صفار بيض، درت لهم مغرفة كبيرة تاع الخل، خلطتهم هكا. هذيك الخل والبيض والصفار راح يخلي الخبزة تجي محمرة من كامل الجوايه، يعطينا تحميرة بزاف شابة. هكا كملت درت هذاك البيض. ومن بعد جبت السانوج، ديروه هكا غير شويه برك في الوسط. زدت درت الخبزة الثانية، لازم تخلوهم يتضاعف الحجم ديالهم، يخمروا مليح هكا. هذه درت لها شويه حبة حلاوة في الوسط. شوفوا كي يخمروا كيفاش ولاو هكذا، وراح يزيدوا يخمروا داخل الكوشه، بصح ما يجيش كامل معجن. هذا الخبز يجي بزاف خفيف. تقدروا تقولوا يجي شغل بريوش، يجي بنين. تقدروا تسحروا به، تقدروا تاكلوا به تاني هكا. درت لهم السانوج. ومن بعد بديت نطيب الكوشه. شعلت لها من تحت اقصى درجه، شعلت لها 200 درجه. انا الكوشه ديالي 230 نورمالمون، 230 درجه. شعلت لها، طيبتهم من تحت. شوفوا شعلت هكا من تحت، طيبتهم من تحت. ومن بعد كي شفتهم باللي خلاص طابوا، شعلت لهم وحمرتهم من الفوق. من الفوق ما تنساوهمش، عسوهم هكذا. هذه هي النتيجة كي طيبته من تحت. ومن بعد زدت شعلت له من الفوق. شوفوا ما يتحرق ما والو، يطيب من كامل لي كوتي. واذا عندكم سنيوه كبيره دسيو ديروا، ما تلصقوش في بعضهم، باسكو انا درت فيه هذه لصقوا لي شويه لي باغيت هذوك. صدقوني هاد الوصفه بزاف ناجحه وبنين بزاف تاني. تقدروا تاني كما قلت لكم ديروه تتسحروا به، ولا تستعملوه تاكلوا به الشوربه، ولا بنين بزاف. هذه هي الوصفه تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله تجربوها وتخلوا لي رايكم. اذا عجبتكم ما عليكم غير تتفاعلوا مع الفيديو وتبارطاجوه مع اصحابكم باش تكبر القناه. واذا عجبتكم قناتي خلوا لي متابعه باش يوصلكم كامل وصفاتي. ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.